ومرحبا، كيفكم لكل اللي عم يتابعوني؟ بتمنى تكونوا بخير. رجعت لكم بفيديو جديد وردة فعل جديدة. اليوم ردة فعلنا حتكون على MC ميجو يلي منزل track بعنوان الملايين. صار له ال track اليوم نازل وعليه ما يقارب 200 ألف مشاهدة، فحبيت أعمل ردة فعلي عليه ونشوف ميجو شو عامل بهذا ال track. فإذا أنت مثلي متحمس أو إذا أنت أول مرة عم تشوفني، لا تنسى تنزل تشترك في القناة وتفعل زر الجرس مشان يوصلك كل شي فيديو جديد. متى بدي ضل أحكي لك لما أنت عم تضيع هيك محتوى حلو يا أخي؟ انزل اشترك، عم متعب كرمالك والله، كرمال عيونك. فانزل اشترك مشان اتحمس انا كمان زيادة ونكفي زيادة مع بعض. احبنكم جميعا يا زلمة. هلا بلا كترة حكي، خلينا نبلش فيه للفيديو. Let's go. Okay، شوف المكان اللي عم يصور فيه، كلهم ملتمين، كمبيوتر. الملايين، MC ميجو. وقاصد ربي وحاطط في قلبي وعلى ربي نديرو الملايين، نديرو الملايين. شوف الشف حد كبر دفعت ما في وسط الظلام متربي كابر مع الشياطين. هلا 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 خلينا بس ببداية ال track، الطريقة اللي بدا فيها ال track عن جد هي الطريقة كتير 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 رائعة. في الطريقة اللي بدا فيها ال track كتير حلوة، ومثل ما انا شايفين بالفيديو كليب متشطح هو على تخت وفي ناس ملتمين وعم يحطوا له كهرباء او هذا اللي بيحطوه على القلب مشان يقيسوا دقات القلب ومن هاي الحركات. خلينا نكفي. بال vibe نتكيف نتمادى، نكسر في خشوم الحقادة، طاير عليهم. نكايف نكمل نتمادى نكسر بخشوم الحقادة. كفو خلص، يعني عن جد خلص الكلام لحاله بيوصف لك. ولشو حيطت نظارة يعني ميجو؟ لشو حيطت نظارة؟ نفتح لك طاقة شمسية يعني، نفتح لك طاقة شمسية. خلينا نكفي. كالعادة والعالم مستغرب ويسأل لماذا، وقت فلوس وقت مادة، مش فاضي لي هادي ولا هذا، خليني في حالي تلعبش بالنار وتنوض الشيطان من سباتها. رزقي ما نخافش نقوله ما نخافش ونفعل ما نخافش مدير، من مخي هارب ومن جسمي طافش خفافش نعيشه في الليل، ما فيش منافس مش قاعد ننافس وعار عليهم بالحيل، من حقي كم يقول سامحوني على الايكو لاني فوق ريوسهم منطير. الشعب خديمة رافع راسي فوق القمة معنقر كاسي، لا مع النصب لا كراسي، موزيكتي اللي تفرح في صحابي وفي ناسي، مرة طيب مرة قاسي، مرة فاكر مرة ناسي. مرة طيب مرة قاسي، مرة فاكر مرة ناسي. عم يقول لك اياها بشكل بسيط، انا مرة طيب مرة قاسي، يعني بتكون معي طيب بكون معك طيب، ما في احلى مني، بتكون معي قاسي بتشوف القساوة عندي ما احلاها، ومرة فاكر مرة ناسي. هاي بدنا مترجم لحتى يترجمها، مرة فاكر مرة ناسي، مرة بتذكر ومرة بنسى. انت مين اصلا؟ Okay، تغير الفيديو كليب للصبح وسيارة والصحراء وهدول الشغلات. خلينا نكفي. حر وما نستعرف حتى بحد من داير مفراسي، سكر وداني وقاصد ربي وحاطط في قلبي وعلى ربي نديرو الملايين، نديرو الملايين. شوف الشف حد كبر دفعت ما في وسط الظلام متربي كابر مع الشياطين. بارانويا راسي تفجر، دمي برد وقلبي تحجر، من المواقف جلدي تنجر، وقاعد نقاوم ونسجل، نعجل ما نحبش نأجل، والخدمة ديالي اللي تتبجل، قلبي باهي ديما معلي قلبه باهي ومع عدياني مكشر. رزقي ما نخافش نقوله ما نخافش ونفعل ما نخافش مدير، من مخي هارب ومن جسمي طافش خفافش نعيشه في الليل، ما فيش منافس مش قاعد ننافس وعار عليهم بالحيل. الناس الكل لا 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 يا قلبي قول لي وين حبيبي، غير وين حبيبي وربي ما ويا يا يا صيور الوقت يجيبك. ملايين. okay شكله خلصت الاغنية. خلينا نشوف، خلينا نشوف شغلة. خلي mix and mastering اميني ستون. okay ال mix وال mastering directing فريس خليفة. الملايين ميجو. okay كتير اسطوري العمل وبالذات الدخلة. اخي ميجو انا بسمع له من زمان، سمعت له مثل اغنية كبرنا في وسط البريو، ناخد مال الشرية تحت الحيط نقاريو. في عنده كتير اعمال كتير بتنسمع. وفي البداية اول ما دخل بال track الدخلة هي كتير اسطورية، يعني انا ما بعرف ليش بنشد لل track لما بيدخل هيك دخلة، بس ال beat كتير كتير رائع، ما طلع عن ال beat ولا بلحظة، كان ماشي على ال beat ومع ضربات ال beat. كتير كتير ال beat متناسق مع الكلمات والفيديو كليب، فال beat كتير رائع، ال mix وال mastering ما فيهم ولا غلط. الفيديو كليب كتير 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 متعوب عليه. أول ما بدأ بالفيديو كليب دخل كان متشطح على تخت وفي قدامه ناس ملتمين وهو مريض وحيطيله دقات القلب، وبعدين قام من التخت، وبعدين انقلب الفيديو كليب على الصحراء وحطوا له مايكروفون وسيارة وصار يغني. كتير كتير رائع الفيديو كليب مع اللحن، مع التصوير، التصوير بدقة احترافية، مع ال lyrics. ال lyrics كتير كتير رائع، فيه كلمات بتاخدك لعالم تاني وبترجعك بنفس الوقت، يعني بتاخدك لعالم تاني بترجعك. ومثل ما حكيت لكم مثل قبل من قبل، وبرجع بحكي لكم اياها هلا، ال scene المغربي وال scene التونسي وال scene الجزائري وهدول وال scene الليبي، تحياتنا لكل هدول اللي ذكرناهم. طبعا ابوس قلبكم، انا احبكم جميعا، ولكن كل هدول اللي ذكرناهم اللهجة يا جماعة بت بتجمل ال track. اللهجة بتلعب دور بال track، اللهجة بتلعب دور بال track. يعني مثلا مثل هي هذا ال track لميجو، ال track تخيل شخص تاني عم يغنيه بلهجة تانية، ما حيطلع نفس ال track هاد. يا اخي اللهجة بتلعب دور كتير كبير، عن جد بتلعب دور كتير كبير. فال track كله مجموعه 10 من 10. هي أول مرة بقيم هذا، بقيم track، ولكن بعطيه 10 من 10 لأن track كامل متكامل. وميجو عم نستنى منك تراكات كتير جاية، وأحبنكم جميعا، ضلوا بصحة وخير. وهي كان ردة فعلنا على track ميجو، واكتبوا لي في التعليقات تراكات حابين نعمل عليها ردات فعل، إن كان خارج، إن كان بال scene السوري أو خارج ال scene السوري، نحن جاهزين. إن كان أغاني ولا تراكات كمان نحن جاهزين، فانزلوا اكتبوا لي في التعليقات. وقبل ما أقولكم bye، لا تنسوا تنزلوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي فيديو جديد أنا بنزله. يعني انزلوا اشتركوا والله. ها شفتوا كيف بدينا هلا عم نتجهز خطوة خطوة، خطوة خطوة. فكون معي انت وعم تتجهز، نتجهز انا وياك خطوة خطوة، نكبر مع بعض، نفرفش وننبسط مع بعض. يلعن ابو هالمايك، صار نكشته 120 مرة، خلص اثبات اثبات. ترى والله هي الكن، هي مو للمايك، هي الكن، الاولى للمايك، هي الكن. فلهون بكون وصلنا نهاية الفيديو، بتمنى عجبكم الفيديو واستمتعتوا، ومع السلامة.